السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، رجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم، أكيد أغلبكم تعرفون أن أي قضية إجرامية في الغالب تنتهي بشيء من اثنين. أول شيء يتم حل القضية، القبض على المجرم ومحاكمته على فعلته. ثاني شيء يفر المجرم من العدالة وينجو فعلته. لكن في كلتا الحالتين يوجد مشتبه به وأدلة على حدوث الجريمة. لكن هل سمعتم من قبل عن جريمة حدثت بدون أي دليل على وقوع جريمة من الأساس، بدون أي مشتبه به؟ الشيء الوحيد الموجود في مسرح الجريمة بجانب الجثة هو وجه مبتسم. نظرية الوجه المبتسم راح أشرح لكم ليه تسمى بنظرية. أول ضحايا الوجه المبتسم كان عام 1997 عندما وجد جثة طالب جامعي يبلغ من العمر 21 سنة يدعى باتريك ماكنيل في ولاية نيويورك. بعد يومين من اختفائه وجدت الجثة في حالة مثالية بدون أي آثار على حدوث أي مقاومة، بدون أي مشتبه به. لكن الشيء الغريب والعجيب في مسرح الجريمة كان وجه مبتسم قريب من جثة الضحية. أقفلت القضية على أنها غرق بالخطأ. محققين من ولاية نيويورك لم يقتنعوا بهذا التفسير وقرروا أن يكملون التحقيق على نفقتهم الخاصة بعد ما تم إقفال القضية على أنها غرق بالخطأ. تلت هذه الحادثة أكثر من 45 قضية مشابهة لأكثر من 19 سنة. كل هذه القضايا كانت تتشارك تفاصيل صادمة. في البداية أول شيء كل الضحايا كانوا من أصحاب البشرة البيضاء، طلاب جامعيين متميزين رياضيا ودراسيا. أفراد الشرطة افترضوا أن الدافع وراء القتل كان الغيرة. ثاني شيء كل قضايا الضحايا انتهت بإقفالها على أنها غرق بالخطأ. ثالث شيء والسبب اللي أعطى النظرية اسمها، في كل مسرح من مسارح الجريمة كان يوجد وجه مبتسم مخيف بالقرب من جثة الضحية. بدأت الجرائم من الأساس في ولاية نيويورك، ولكن بدأت بالانتشار من ولاية نيويورك لتشمل جميع ولايات غرب أمريكا. لكن اللي صدم أفراد الشرطة وجعلهم يغيرون نظريتهم أن بعض القضايا كانت تحصل في نفس اليوم في ولايات مختلفة، مما غير نظرية الوجه المبتسم من شخص واحد إلى مجموعة من الأشخاص يؤمنون بنفس الدوافع ويتشاركون نفس العقلية المختلة. أصدر المحققين تقريراً نشر على التلفاز يشرح فيه كل ما يعرفونه عن نظرية الوجه المبتسم. They are hundreds of young men from all across the country, their deaths labeled as accidental drownings. Now, these retired detectives say it's murder. لكن بدون أي فائدة وبدون أي أدلة على وجود هذا القاتل من الأساس، قرر المحققين يوقفون تحقيقهم عام 2012 بسبب عدم وجود تمويل كافي، مخلفين وراءهم سؤال لا أحد يعرف إجابته إلى الآن: هل من الحقيقي يوجد قاتل متسلسل يدعى بالوجه المبتسم، أو أن وجود كل هذه الرسومات كانت مصادفة؟ آخر ضحايا الوجه المبتسم أو مجموعة الوجه المبتسم كان عام 2016. طالب جامعي تنطبق عليه جميع الأوصاف السابقة، متميز دراسيا ورياضيا. وجدت جثته بدون أي آثار على حدوث أي مقاومة. أقفلت قضيته على أنها غرق بالخطأ ووجود وجه مبتسم بالقرب من الضحية. أكثر من 45 قضية يتشاركون جميع التفاصيل ونفس الوجه المبتسم. كل هذا كان مصادفة؟ ما أتوقع. عائلات الضحايا إلى الآن ينتظرون تفسير منطقي لرحيل أحبائهم. إلى الآن لا يوجد أي دليل على وجود قاتل أو مجموعة الوجه المبتسم من الأساس. هل من الممكن أن تصير كل هذه الحوادث بنفس الشخص أو مجموعة من الأشخاص؟ هل يوجد أي تفسير منطقي لحدوث كل هذه الجرائم بدون أي رابط؟ هل يوجد قاتل الوجه المبتسم من الأساس أو لا؟ كل هذه الأسئلة إلى الآن لم يتم الإجابة عنها. كانت هذه قصتنا لليوم. لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير إذا أعجبتكم القصة. شاركوني تحت في الكومنتات أي تفسير منطقي لهذه القصة أو أي معلومات قد سمعتوها من قبل عن هذه القصة. انتظرونا الأسبوع الجاي بقصة جديدة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سلام.